النهارده اداء الاهلي مع الانبي في كتير من الايجابيات. واحده من الايجابيات كانت مشاركه اللاعب مصطفى سعد. مصطفى سعد لو تفتكروا في ناس طلعت فاتت وحسمت ان الراجل مش قابله ومش شايفه ان هو مناسب وانه مش عايزه و و ورفضه تماما وما بيتمرنش مع الفريق. كل الكلام ده اتقال للاسف، لغايه لما الراجل حتى مارسيل كولر طلع قال لهم يا جماعه انا ما بعملش احاديث صحفيه وكل اللي بيتكتب عني وبيتقال عني كلام مش صحيح. طلع بنفسه النهارده مصطفى سعد يشارك في المباراه كبديل، ولسه الناس بتالف وبتهري وبتكذب. مستر مارسيل كولر بعد المؤتمر او بعد المباراه في المؤتمر الصحفي لمباراه انبي وتقييمه لاداء الاهلي في المباراه والفوز 2-0. الشوط الاولاني كان يعتبر الى حد ما متكافئ شويه، احنا كان هم كان قدروا ان هم يخلقوا بعض الخطوره عن طريق الضربات الثابته، الكرانر، الاوتات، عن طريق بعض الهجمات المرتده، مش خطوره كبيره قوي لكن كان في بعض المحاولات منهم. اما احنا كنا بدانا الشوط كويس وخلقنا فرص كتير وضيعنا فرص كتير في الشوط الاولاني. Wichtig war für uns, dass wir Geduld zeigen, dass wir, ich habe gestern schon darüber gesprochen, dass wir geduldig bleiben müssen, dass wir nicht nervös werden dürfen. واحنا كان مهم ان احنا نظهر الصبر في ماتشات زي دي، بتحتاج الصبر وان انت تكمل ما تهمتش. وده الكلام ده انا قلته امبارح للعيبتي، وان انا اتكلمت معاهم ان احنا لازم الماتش ده مفتاحه الصبر وعدم الزهق بسرعه. Und dass wir, und ich habe das in der Pause nochmals betont, dass wir das weiter durchführen müssen, dass wir weiter nach vorne spielen müssen, dass wir nach vorne provozieren müssen, dass wir den Raum in der Tiefe attackieren müssen. وانا اتكلمت مع اللعيبه بين الشوطين اكدتهم نفس الكلام، قلت لهم انا مش عايز ان احنا نريح نهمد نزهق، بنكمل بنضغط بنزعج المنافس مره واثنين وثلاثه وعشره، ما نزهقش، الجون جاي. اهم حاجه ان احنا نلعب الكور البينيه، الكور في ظهر المدافعين، نلعب عرضيات، نفضل في محاولات مستمره ما نزهقش مهما الامر طال. Und das haben wir dann mit den zwei Toren von Afshar hervorragend, wie er da den Ball nach vorne mitnimmt und das Tor erzielt und noch die Enge eigentlich auch, dass er mit seiner Power, dass er nicht nur abwarten spielt, ich habe gesagt, dass er mehr bringen kann, dass er mehr dann auch Ball verlangen soll und hat das hervorragend umgesetzt und schönes Tor gemacht. وبعدين اتكافئنا جهودنا والفرص الخلق كتير اللي احنا خلقناها ان احنا نجيب جون الاولاني. جابوا قفشه بشكل جميل جدا، خد الكوره واستلمها وراوغ وحط الكوره بشكل كويس قوي، واللعبه نفسها احنا متمرنين عليها كتير. اما الجون الثاني طبعا جون ديانج بالباور اللي عنده قدر ان هو يجيب الكوره، ودي بالظبط الحاجه اللي انا بتكلم مع ديانج بقالي فتره فيها، والنهارده بالذات بين الشوطين اكدت عليه ان احنا عايزين منه اللي هو عمله بالظبط في الجون ده، ان هو يستغل الباور اللي عنده ان هو يقدر يخش ويقتحم ويظهر لزمايله ويستلم الكوره ويطلع لقدام. Und wir sind dann schlussendlich froh, dass man das Spiel gewinnen konnte. Und es war nicht einfach. Und die vergangenen Spiele haben ja gezeigt auch, dass das gegen sie schwierig ist zu spielen und dass andere auch Probleme hatten, da ein gutes oder einen Sieg zu erreichen. وفي النهاية أنا سعيد جدا بتحقيق الفوز. ما كانش فوز سهل، واحنا شفنا الماتشات اللي فاتت بالنسبة للمنافس ان هو فريق صلب دفاعيا، صعب اختراقه، ناس كتير ما قدرتش انها تفوز عليه السنه دي في الدوري غيرنا، فكان مهم ان احنا نحقق الفوز ده رغم صعوبته. يعني هو مستر كولر لقطت انا منه كذا حاجه يعني عجبتني. انه قال انا قلت لعبتنا الصبر، طالما ان احنا بنفكر في تكتيك معين نكرره مره واثنين وثلاثه ونضغط لحد ما بتجيلنا اللحظه اللي نستفيد من هذا الضغط بكوره زي ما حصل في جون بتاع قفشه. وجاوبني انا شخصيا وانا بقول لك هو ازاي ديانج خد القرار ده انه يخترق. ما هو انا نفسي يعني سالت واحنا قاعدين هنا، فقال انا قلت له عندك باور، هتجيلك لحظه هتكتشف انك ممكن لو اخترقت تعدي. فهو نفذ هذا الكلام ونجح انه يعدي، وده بيقول لك ان تبتدي تستفيد من قدرات لعيبتك
وتخلق عندها ثقة معينة انها تستفيد من مهاراتها وخصائصها. ولذلك النهاردة يعني ممكن يكون رد فعل أفشة في الجون اللي جابه انه مستنيه بقى لمدة عشان يروح صالح الجماهير ويقول لهم احنا بخير واحنا كلنا ايد واحدة و لا، الماتش ده الحقيقة مهم جدا ومكاسبه كتير، مش بس لانك طول ما انت بتكسب فرص انك تستفيد من تعثر المنافسين قائمة، مطلوب من النادي الاهلي ان يوصل انتصاراته.